الدرس الماضي أخذنا مقدمة، كان شابتر 1 أخذنا مقدمة على موضوع السي اف دي، وذكرنا تعريف السي اف دي وتطبيقات تقنية طريقة السي اف دي، وأيضا ذكرنا حالات أو أجزاء رئيسية يتكون منها اللي يشتغل عليها أي برنامج كمبيوتر يحل المسائل الهندسية المعقدة باستخدام السي اف دي. قلنا هي بري بروسيسور وسولفر وبوست بروسيسور. وبعدها انتقلنا إلى فكرة عامة على الفرضيات اللي ناخذها لما نفترض نوع الفلويد بالمسألة، هل هو ريل فلويد، هل هو ايديال، هل هو اكو فيسكوسيتي ماكو، وهكذا. وبعدها انتقلنا الى الفلويد موشن، انواع الفلويد موشن، وقلنا اكو لامينر فلو، اكو توربulent، اكو سبسونيك، اكو سوبر. اخذنا فكره نبذه سريعه عنها. وبعدها انتقلنا الى كيفيه امثله بسيطه نحل تطبيق على الجوفرنينج ايكويشن اللي هي المعادله العامه اللي تحكم كل اللي هي الديفرنشال ايكويشن اللي تحكم الحالات الهندسيه اللي راح ندرسها. تعرفنا على التيرمات اللي بيها، قلنا التيرم اليسار ب اللي هي يسموها ترانسبورت ايكويشن، جنرال ترانسبورت ايكويشن، اللي هي تيرم انستدي وتيرم كونفكتيف تيرم ديفيوجن، والتيرم الغريب اللي ما يشبه كلهم اللي هو السورس تيرم. اخذنا بعض الامثله البسيطه نتدرب على كيفيه حل الماتريسيز باستخدام الماتلاب، ريفيو لكم، وايضا باستخدام الساينتفك كالكوليتر حتى على ما تتاكدون من استخدامكم المضبوط للكالكوليتر الساينتفك حتى لا تواجهوا مشكله بالامتحانات. وعاده احنا نجيب امثله قريب الخمس نودات او 6 حتى تكون الحل بها. انت ما راح تسوي بروجرام يحل ماتريسز، انت بالحاسبه راح تحلها، لكن مستقبلا لما يصير واحد وعندك بحث اكيد راح تسوي نودز، عدد النودات اكثر من 20 او اكثر من 30 حسب الاكيورسي مالت الحل مالتك. فوطينا هوم ورك على شابتر 1. اليوم نبدي بشابتر 2 اللي هو الستدي ستيت ديفيوجن، ابسط حالات السي اف دي، المسائل الهندسيه اللي هي الستدي ستيت ديفيوجن. موضوع الشابتر هذا نقسمه الى محاضرتين. المحاضره الاولى رح ناخذ الى حد الفقره الاولى والثانيه اللي هي الانترودكشن والون دايمنشنال ستدي ستيت ديفيوجن، ونحل 3 تمارين اليوم. والمحاضره القادمه ناخذ باقي المواضيع اللي هي 2 دايمنشن ستدي ستيت وال 3 دايمنشن ستدي ستيت اللي هي هاي باللون الاسود اللي هي كارتيزيان كوردينيت، وايضا نكمل البولر كوردينيتس اللي هي 1 دايمنشن وال1 دايمنشن مال سفيريكال كوردينيتس. طبعا هي كلها ستدي ستيت ديفيوجن. هذه كلها المواضيع اللي حناخذها بالشابتر الثاني. مثل ما تلاحظون الكوردينيتس مالتنا كارتيزيان واسطوانيه وسفيريكال. واكو نوع رابع من الاحداثيات اللي هي بودي فيتد كوردينيت. هذا الموضوع مور ادفانسد وما يكفي الفصل ناخذه بالكورس. زين، نبدي الفقرات اللي هي كنا انترودكشن والون دايمنشن ستدي ستيت ديفيوجن اللي هي نقسمها الى 3 فقرات: الجريد جنريشن والديسكريتايزيشن والسوليوشن مال ديسكريتايزد ايكويشن للحل حتى ينطينا الحل بطريقه التي دي ام اي. سناخذ فكره عنها اليوم. الديسكريتايزيشن 3 فقرات بها ايضا مهمه، اللي هي نتعرف على الديفيوجن كوفيشنت شلون نحسبه، وايضا نحسب الجريدينت بالنقطه اللي نريدها الفلكس، وايضا السورس شنو ناخذ فكره عنه. وبعدها ننتقل الى باقي الفقرات مثل ما قلت قبل شويه. شابتر 2 قلنا الموضوع الانترودكشن، مثل ما قلنا الترانسبورت ايكويشن بالدرس الماضي اللي اخذناها عده ترمات. اذا الغينا الترم الاول على اليسار اللي هي المعادله 1:1 اللي هي البارشال على بارشال تايم، فلانه الشابتر عندنا ستدي ستيت ديفيوجن فنلغي هذا الشابتر، ما تتغير الديبندنت فاريبل. كنا ندرس
تمبرتشر اذا نحل انرجي ايكويشن، فالتمبرتشر ما تتغير ويا الزمن لاي نقطه من الدومين، فبالنتيجه هذا الترم الاول على اليسار ترانكيشن نسوي له يعني نحذفه نصفره. ايضا ما عندنا كونفكشن من المساله، ما عندنا فلو فيلد، ما عندنا جريان اي سائل، مجرد ديفيوجن عادي اللي هو احد انواع الكوندكشن مال ترانسفير، فبالنتيجه الترم الثاني على اليسار ايضا نصفره، وبالنتيجه راح تبقى هاي الترمات اللي امامكم اللي هي الديفيوجن تيرم بلس السورس تيرم تساوي صفر، مثل المعادله رقم 2-1 اللي هي الدايفرجنس الجاما في جريدينت اوف فاي بلس السورس اوف فاي تساوي صفر. هذه المعادله الطريقه العامه مالتها اللي هي ديفرنشال ايكويشن نحولها الى جنرال معادلات، نحولها من تفاضليه الى مجموعه معادلات الجبريك ايكويشن جبريه عددها على عدد النودات اللي ندرس الدومين، بالنتيجه راح نحصل مجموعه معادلات سيمولتينس ايكويشن الجبريك ايكويشن نحلها بطريقه الماتريسيز ونحصل على الحل. فهاي التحويل من ديفرنشال الى الجبريك ايكويشن نسوي انتجريشن لهاي المعادله 2-1 على امتداد الكنترول فوليوم، وراح ناخذ فكره عن شنو الكنترول فوليوم بالحل. راح تتحول المساله الى هذا الصيغه اللي هي انتجرال للكنترول فوليوم دايفرجنس نفس الديفيوجن تيرم نضربه ايضا في دي فوليوم مالت الكنترول فوليوم بلس انتجرال كنترول فوليوم سورس اوف فاي ايضا نضربه في الدي في. طبعا المعادله 2-1 بنسوي لها انتجرال الطرفين، انتجرال الزيرو هو يظل زيرو، ولما نضربها في الدي في ايضا الصفر في الدي في ايضا يظل صفر، وبنتيجه هذا الحد اليسار راح تساوي راح تصير بدل الديفيوجن تيرم سوينا له انتجرال وضربناه في الدي في، هذا انتجرال مال فوليوم راح يتحول الى انتجرال مال سيرفيس انتجرال دي اي في نورمال فاكتور ان. هذه المعادله نوعا ما مبهمه، احنا يهمنا شلون نحل الارقام ونطلع الحل المطلوب عندنا اللي هي مثلا temperature distribution. ف نتركها بالوقت الحاضر لانه الامثله هي راح توضح لنا اكثر الحل. ناخذ حاله الوان دايمنشن ستيدي ستيت ديفيوجن اللي هي حاله الكارتيزيان كوردينيت. نفترض انه عندنا جدار بسمك معين، طرف اليسار فاي اي اللي هو كونستنت اللي هو الديبندنت فاريبل مالتنا، وبحاله الهيت ترانسفير راح تصير تمبرتشر ات اي، بس احنا ناخذها بشكل عام نقول فاي، والطرف اليمين مالته اللي هو فاي ات بي اللي هي المعطاه بالسؤال تساوي كونستنت. سمك الجدار مسافه معينه ولنفرض ال، فالدومين المقصود بالمنطقه اللي راح تطلع بها النتائج الحل العددي مالتنا اللي هي راح نقسمها عده نقاط، وبكل نقطه راح نطلع ايش قد الفاي مالتها، هذا المقصود هو الدومين. اذا المنطقه اللي راح نطلع بها النتائج، بمعنى الهواء يسار النقطه اي هذا مو دومين ما لنا علاقه به، والهواء اللي يمين البوينت بي ايضا ما لنا علاقه به. الدومين المقصود المنطقه الحيز اللي راح ندرس بها ونطلع بها النتائج، اهم شيء تطلع بها النتائج. فنقسمها الى عدد معين من النقاط لنفرض ان، وبالنتيجه مثل ما نوضح بالشكل التالي هاي الديفرنشال ايكويشن اللي هي تصير ديفيوجن فاي اي قيمتها مختلفه عن فاي بي لنفرض اكبر من عندها، فراح تصير ترانسبورت بتغير بدرجه الحراره اللي هي اذا كانت فاي اي تساوي تمبرتشر، وبالنتيجه هاي المعادله 2-3 هي اللي راح تحكم الحل اللي هي دي باي دي اكس جاما دي فاي باي دي اكس زائد السورس تساوي 0. هاي معادله عامه سواء اذا سورس ما موجود مثل حالتنا هذه راح يتصفر، واذا اكو هيتر بلت ان بالحائط فراح يكون له وجود السورس. فالجاما هي المقصود بها الديفيوزر، والسورس تيرم والفاي اي والفاي بي اللي هي الباوندري كونديشن كما وضح بشكل 2-1. نجي اول خطوه بالحل العددي، نقسم الدومين عده نقاط divide the domain between A and B الى number of control volume. هاي النقاط تسمى control volume اللي هي عده خلايا، كل خليه من عندهم
بالسنتر مالتها بالنص اكو نقطة تعرف بشكل عام جنرال نود يسموها P. جيران هاي البوينت كابيتال لتر على اليسار وعلى اليمين ايضا نرقمها ترقيم اللي هو اليسار البوينت P كابيتال لتر W اللي هي ويست، ويمين البوينت P اللي هي كابيتال لتر E اللي هي المقصود بها ايست. اذا كل كنترول فوليوم يسار السنتر مالته نقطة واحدة اللي هي بوينت P كابيتال، ويساره W ويمينه ايست. هذا يسموه جنرال نوتيشن. هذا اذا كان الحل 1 دايمنشن. اذا كان 2 دايمنشن راح تصير اعلى واسفل، نورث وساوث بالاسفل. زين. الفيس هذا طبعا هاي الكنترول فوليوم من نجي نصفطها راح نشوف طبعا هذه جنرال نوتيشن، يعني الكنترول فوليوم اللي على يمينه ايضا همين السنتر مالته بوينت كبيره ويساره ويمينه. هسه راح نشوف شنو فائده هاي الجنرال نوتيشن. الكنترول فوليوم كانه مثل الطابور مصفطه وحده يمين لك، فالانترفيس بيناتهم ياخذ الحرف اذا كان قريب من الويست ياخذ حرف سمول لتر ايست ويست العفو. هذا الكنترول فوليوم اللي منقط بالفيجر 2 فالانترفيس المنطقه ما بين الاثنين كنترول فوليوم متقاربه بين البوينت والويست الكبيره نسميها دبليو ويست صغيره لهذا الايست الويست فيس. وكذلك المنطقه نهايه الانترفيس ما بين الكنترول فوليوم اللي ندرس عليه ما بين نقطه بوينت كبيره واي كبيره اللي هي ايست صغيره. هذا النوتيشن مالته. وكذلك اذا كان 2 دايمنشن راح يصير النقطه ما بين الاثنين بين النورث والبوينت الكبيره ان صغيره، وبالنسبه للساوث راح يصير اس صغيره. المسافات ما بين بالفيجر 2 بين الويست الكبيره والبوينت الكبيره دلتا اكس دبليو بي كبار، والمسافه ما بين البي والايست كبيره دلتا اكس بي اي كابيتال لترز. وايضا دلتا اكس ما بين البوينت الكبيره ودبليو صغيره دلتا اكس بوينت كبيره دبليو صغيره، وهكذا بالنسبه الى دلتا اكس بوينت كبيره واي سمول. لما تكون هاي النقطه بوينت في منتصف الكنترول فوليوم بالنتيجه الدلتا اكس ما بين البي كبيره والويست كبيره ودلتا اكس ما بين البي كبيره والاي صغيره راح تكون هي نفسها دلتا اكس ما بين البوينت ودبليو كبيره او البوينت واي كبيره. فهاي بالنسبه للجريد. طبعا لحد هسه انتم ما شفتوا اي ارقام بالموضوع حروف، وهسه نشوف الطريقه شوي شوي على بال لما نحل الامثله. الديسكريتايزيشن والجفرنينج ايكويشن مثل ما قلنا قبل شويه نسوي لها انتجرال على حدود الكنترول فوليوم ونضربها في الدي فوليوم مالت الاليمنت. فنشوف مثل ما نلاحظ هذه المعادله دي باي دي اكس جاما في الدي 5 باي دي اكس نضربها في الدي في ونسوي لها انتجرال من الويست الى الايست، من اليسار الى اليمين، زائدا انتجرال من الويست للايست السورس في الدي في تساوي 0. الدي في بحالتنا هذه تساوي الاريا مساحه المقطع الكنترول فوليوم اللي هي اي كابيتال في المسافه اللي هي عرضها دي اكس. نعوض الدي في اي دي اكس، الاي تدخل جوا والدي اكس يبقى هنا برا، يعني هاي اي دي اكس وهنا اي دي اكس، وبالنتيجه الترم الاول مال ديفيوجن الدي اكس مالته راح تختصر ويا الدي اكس اللي هي بالمقام، فراح تبقى دي جاما دي 5 باي دي اكس كلها انتجرال. اذا تتذكرون بالرياضيات مال صف اول كليه موضوع التكامل انتجرال دي اكس تساوي اكس، انتجرال دي اي تساوي اي، انتجرال دي واي تساوي واي. بالنتيجه الانتجرال ياكل مفعول الدي السمول. فهنا لما يكون عندك انتجرال دي فد هوسه داخل بين قوسين، شو تساوي الهوسه بين القوسين؟ لان التكامل الغى مفعول الدي، فبالنتيجه هاي الهوسه نكتبها جاما في الاي في الدي 5 باي دي اكس، وحدود التكامل
مرة بالايست ناقصة نفسها بالويست. واضح؟ زائدا هذا الترم نفسه السورس على اعتبار ناخذ المعدل مالته في دلتا فوليوم، لان هذا طلع خارج التكامل ما له علاقه بالدي في، يعني قلنا انتقال الدي في تساوي دلتا في من اللي هي الفوليوم مالت الكنترول فوليوم. فهنا تعريف الاريا شنو؟ كروس سكشن اريا كنترول فوليوم، دلتا في فوليوم مال كنترول فوليوم، السورس الافرج فاليو مال سورس وهكذا. حتى نحل هاي المساله لازم عندنا الجريدينت اللي هي دي فاي باي دي اكس بالايست سايد اللي هو بالانترفيس اللي على اليمين وبالانترفيس اللي على اليسار. يعني بهاي المكانات بالشكل فيجر 2 لازم عندنا دي فاي باي دي اكس بالنقطه ويست صغيره، ولازم يكون متوفر ايضا دي فاي باي دي اكس بالنقطه ايست صغيره. كذلك لازم عندنا قيمه الجاما بنفس الانترفيس ايست وقيمه الجاما بنفس الانترفيس ويست. بشكل عام هذه القيم جاما بالايست جاما بالويست احنا غير موجوده عندنا لسبب انه النتائج راح تطلع بالنقاط اللي معينيها كابيتال لترز، هي هاي نقاط الحل، لكن بين الانترفيسات احنا ما عندنا حل. فلازم حتى نحل هاي المساله لازم نفترض فرضيات نطلع هذه القيم اللي عندنا اللي هي approximation. نبدي شلون نحسب الديفيوجن كوفيشنت. اكو 3 فرضيات لاستخراج قيمه الجاما ات ويست سايد هاي دبليو صغيره والجاما ات ايست سايد. الفرضيه الاولى اللي هي اكثر شيوعا ياخذ المعدل ما بين الايست والويست. هنا العفو بالنسبه للجاما ويست ياخذ معدل القيم على اطرافها، فاذا كانت دبليو صغيره منه على اطرافها يسارها دبليو كبيره ويمينها بوينت كبيره، ياخذ المعدل مالتهم يقسمه على 2. وات ذا ايست اللي هي اطرافها شنو؟ يسارها بوينت كبيره ويمينها ايست كبيره، يجمعها ويقسمها على 2. في نفرض بالمساله كانت كوندكتيفيتي الجاما، فحتى نحسب الكوندكتيفيتي بالايست سايد نجيب كي ات بوينت زائد الكي قيمتها ات ايست نجمعهم ونقسمها على 2 تطلع القيمه اللي هي تمثل لك الكي ات ايست بوينت. هاي طريقه الارثمتيك مين اللي هي الاكثر شيوعا. اكو طرق اخرى بالبحوث يستخدموها. اكو طريقه الهارمونيك مين. هذه الهارمونيك مين 2 في الجاما، مثلا القيمه الاولى جاما ات ويست انترفيس 2 في مضروب جاما ويست في جاما بوينت على المجموع مع جاما ويست زائد الجاما بوينت. وكذلك بالنسبه للجاما ايست 2 في الجاما مضروب النيبر بوينتس مالت الجاما قيمهن على مجموع قيم الجاما مالت النيبر بوينتس. طريقه اخرى الجيومتريك مين ياخذ الجذر مال حاصل مضروب القيم مالت الجاما، فاذا هي نيبرز، فاذا كانت تحسب بالويست سايد فيس انترفيس تاخذ مضروب الجاما ات ويست كبيره في جاما ات بوينت كبيره تضربها وتاخذ الجذر مالتها. وكذلك بالنسبه للايست سايد تاخذ المضروب مال النيبر بوينتس مالت الجاما وتضربها. اكثر طريقه شيوعا المعدل الرياضي اللي هي المعدل الارثمتيك مين. بالنسبه للجريدينت دي فاي باي دي اكس بالانترفيس سواء بالويست او بالايست سايد، اقصد الحرف الصغير. اكو عده طرق تقريبيه، طريقه الفورورد ديفرنس، اكو طريقه الباكورد ديفرنس، واكو طريقه السنترال ديفرنس. هذه طرق تقريبيه اقدر احسب من عندها خلالها الدي فاي باي دي اكس. هذني الطرق تختلف تختلف طريقه الحساب وبالنتيجه الاكيورسي مالتها دقه النتائج راح تختلف، وبالنتيجه راح نشوف هسه بعد شويه انه افضل طريقه لحساب الجريدينت بالانترفيس هي طريقه السنترال ديفرنس اللي نحن نعتمدها بالحل لان اكثر دقه. هاي السنترال ديفرنس اللي هي جاما في الاريا في دي فاي باي دي اكس بالانترفيس اي تساوي جاما بالايست سايد في الاريا بالايست سايد في الفاي ايست ناقص الفاي بوينت على دلتا اكس بين الاثنين. اذا تتذكرون هذا اذا كانت الجاما كي وهاي الاريا مالت المقطع والدي فاي الفاي كانت تمبرتشر راح يصير كي في الاريا في دي تي باي دي اكس
بالايست سايد. هذه تمثل لك هيت فلكس، كميه الحراره اللي دا تنتقل، عفوا مو هيت فلكس، انرجي مثلا بالواط. فالطاقه الحراريه اللي تنتقل من الايست، من البوينت تطلع من الكنترول فوليوم باتجاه خلال الانترفيس اي تساوي كي ات ايست. الكي ثيرمال كوندكتيفيتي بالايست انترفيس في الاريا مالت الايست انترفيس، في الفاي اي تمبرتشر باليمين ناقص التمبرتشر يسارها اللي فاي ايست ناقص فاي بوينت على دلتا اكس بين النقطتين. من النقطتين اللي هي بوينت كبيره والاي كبيره. اذا دلتا تي على دلتا اكس بين النقطتين اللي هي النيبرز مالت اللي حاصرات الانترفيس اللي درس فيه الجريدينت. فنفس الشيء بالنسبه للويست سايد، ايضا جاما ويست اريا ويست في دلتا فاي ما بين النقاط اللي تحصر الويست انترفيس اللي هي بوينت كبيره ناقص فاي ويست كبيره على دلتا اكس ما بين النقطتين. هذه الطريقه اللي هي تسموها سنترال ديفرنس. وهسه راح نجي نحسب الاكيورسي اللي هو مشروح عندكم بالابندكس اي، تقدرون تطلعون الابندكس اي على مود نشرح هذه الثلاث طرق بشكل سريع. حتى نتعرف على الطرق. افترض انه عندنا داله مرسومه للفاي بدلاله الاكس بالفيجر A1. هاي الداله وكانه معروفه عندنا، وهذا الاكس دومين قسمناه عده نقاط اللي هي نقطه اي اللي هي تمثل لك نقطه بوينت كبيره، ويسارها اي ماينس 1 اللي هي دبليو الويست كبيره، والاي بلس 1 اللي هي ايست كبيره، واكو نقطه ثانيه اي بلس 2 هاي راح نحتاجها في موضوع اخر. فهاي النقاط ثلاثه بوينت والدبليو كبيره والايست كبيره، بيناتها مسافات بين البوينت والويست دلتا اكس، وبين البوينت والايست كبيره دلتا اكس ايضا، لسبب انه البوينت مالت الكنترول فوليوم صار بالسنتر. نستخدم التايلر سيريز اكسبانشن حتى نعرف الفاي، قيمه الفاي عند النقطه اكس بلس دي اكس، يعني بهالنقطه نقطه اكس بلس دي اكس. هاي معادله رياضيه نظريه رياضيه معروفه لمعرفه اذا كنا نعرف الداله نقدر نعرف قيمه الفاي at x plus delta x around point I at x is given as. فالفاي at x زائد dx هذه اللي هي تايلر سيريز تساوي فاي at x هنا زائدا الميل المشتقة الأولى عند الإكس في دلتا إكس زائد المشتقة الثانية للفاي عند الإكس في دلتا إكس تربيع على 2 زائد المشتقة الثالثة للفاي عند الإكس في دلتا إكس تكعيب على 3 وهكذا. هذه اللي هي تايلر سيريز، وإحنا أكيد أنتم ماخذينها بدرس الرياضيات. النوتيشن هذه فاي إكس نقدر نبدله فاي آت بوينت. إذا كانت هاي النقطة مسافتها اكس للأوريجين فنبدل الفاي اكس بالفاي بوينت، وفاي ات اكس بلس دي اكس راح تتبدل بفاي ايست. واضح؟ فبالنتيجة هاي المعادلة راح تصبح كالتالي: فاي ايست تساوي فاي بوينت زائدا ميل الدالة ات بوينت في دلتا اكس زائد المشتقة الثانية للدالة ات نفس البوينت في دلتا اكس تربيع على 2 وهكذا. نعيد ترتيب المسألة. نجيب هذا الحد الثاني على اليمين بوحدة نخليه على اليسار، فيصير عندنا دي فاي باي دي اكس ات بوينت في دلتا اكس تساوي باقي الأطراف على اليمين اللي هي فاي ايست كبيرة ناقص فاي بوينت وهكذا. نقسم هاي المعادلة تقسيم دلتا اكس فتصبح عندك المشتقة الأولى للفاي ات بوينت اللي هي دي فاي باي دي اكس ات بوينت بي تساوي فاي ايست ناقص فاي بوينت على دلتا اكس ناقص المشتقة الثانية ات بوينت. هذه كانت دلتا اكس تربيع قسمناها على دلتا اكس صارت دلتا اكس على 2 نفسها. كل ما نصغر بقيمة الدلتا اكس كأنه نكثر بعدد النودات مالت الحل على مود نحصل اكيورسي أضبط. فهنا كل ما نزيد عدد النودات راح تتحاشك النقاط مالت الحل، وبالنتيجة قيمة دي اكس راح تصير صغيرة. فبالنتيجة كل ما دي اكس تصغر التربيع مالتها يصغر بعد
اكثر، وبالنتيجه هذا الحد الاخير على اليمين نقدر نهمله، لانه الدلتا اكس راح تصير جدا صغيره قريبه من الصفر، لانه تتربع فوق، وبالنتيجه هذه بحاله الجريد ريفاينمنت كل ما نعم بالجريد فنقدر هذا الحد يصير صفر. فبالنتيجه تقريبا طبعا هذا التصفيره مال هذا الحد على اليمين هي الميجر سورس اوف ايرور بالحل مالتنا التقريبي، لذلك نسميه تقريبي مو حل مضبوط، لانه اذا نقرب على مود المساله تقدر تحلها. فبالنتيجه المشتقه الاولى للحل او الميل عند البوينت تساوي فاي ايست ناقص فاي بوينت على دلتا اكس. زين، هذا الحد كان دلتا اكس مرفوع لقوه واحد، فشو نسميه التقريب مالتنا؟ الاوردر مالته دلتا اكس مرفوع لقوه واحد نسميه اوردر اوف دلتا اكس، يسموه الفيرست اوردر. بعد شويه راح نشوف طريقه السنترال ديفرنس الاوردر مالته او التربيع، فيسموه سكند اوردر اكيورسي. فبالنتيجه هاي المعادله يسموها فورورد ديفرنس بسبب انه تعطيك الميل مالت الداله المعروفه عند النقطه بوينت بمعرفه نقطتين اللي هي ايست وبوينت، يعني قيمه الداله بالبوينت وقيمه الداله داون ستريم. داون ستريم يعني باتجاه ابعد باتجاه الاكس اللي هو نقطه اي الايست. فهذين النقطتين الايست صايره ابعد من البي، فلذلك يسموها فورورد نحو الامام، وكانه انت تحسب الميل باستخدام نقطه اخرى غير البوينت اللي هي ابعد اللي هي فورورد، فيسموه فورورد ديفرنس. الاوردر مالته الاكيورسي فيرست اوردر عند دلتا اكس. فاذا هذا دي فاي باي دي اكس ات بوينت تساوي هاي القيمه فاي ايست ناقص فاي بوينت على دلتا اكس زائد الاوردر مال دلتا اكس اللي هي فيرست اوردر. زين، هنا دا يقول since point E صايره داون ستريم فلذلك نسميه فورورد ديفرنس. ناخذ طريقه الباكورد ديفرنس اللي هي ايضا باستخدام التايلر سيريز. فالفاي ات اكس ناقص دلتا اكس بنفس الشكل السابق اللي هي A1 حول النقطه I عند الاكس تعطى بالمعادله التاليه فاي ات اكس ماينس دي اكس تساوي فاي اكس ناقص المشتقه الاولى للفاي ات اكس في دلتا اكس زائد المشتقه الثانيه للفاي ات اكس في دلتا اكس تربيع على 2 وهكذا. نبدل القيم حسب الشكل، نقول فاي ات اكس ناقص دلتا اكس نسميها بدالها نقدر نقول فاي بوينت، عفوا الفاي ات اكس هي فاي بوينت، وهاي الفاي ات اكس ناقص دلتا اكس نقدر نقول فاي ويست كبيره اللي هي صارت ابستريم اللي هي قبلها باكس. فبالنتيجه هاي المعادله تصبح كالتالي فاي ويست تساوي فاي بوينت ناقص المشتقه الاولى بالبوينت في دلتا اكس زائد المشتقه الثانيه بالبوينت دلتا اكس تربيع على 2. نقسم هاي على دلتا اكس، عفوا نعيد الترتيب. فهذا الحد المشتقه الاولى ات بوينت في دلتا اكس البقيه على اليسار وباقي الاطراف على اليمين. نقسم المعادله على دلتا اكس تصبح كالشكل التالي دي فاي باي دي اكس ات بوينت تساوي هاي القيمه فاي بوينت ناقص فاي دبليو على دلتا اكس زائد المشتقه الثانيه في دلتا اكس على 2. وبنفس الاسلوب السابق هذا كل ما نعم بالجريد دلتا اكس راح تصغر وبالنتيجه هي تكون تربيع، فنقدر نهمل هذا الحد لان تقريبا يساوي صفر في حاله الجريد ريفاينمنت. وبالنتيجه نلاحظ الاوردر مالته ايضا دلتا اكس اس واحد، ويسموه باكورد ديفرنس بسبب استخدام لمعرفه الميل من الداله فاي بالنقطه بوينت استخدمنا فاي ات بوينت نفسها وفاي في نقطه قبلها، طالما قبلها ابستريم نسميه باكورد. الاوردر مالته اللي هو فيرست اوردر ان دلتا اكس. اذا تنكتب بهذا الشكل معادله اي 9. فاذا هسه عرفنا الاكيورسي مالت الحل للفورورد والباكورد اللي هو فيرست اوردر. نجي نشوف اللي هو مساوي الاكيورسي في حاله الجريد ريفاينمنت. نجي نشوف السنترال ديفرنس. هنا التايلر سيريز فاي ات اكس بلس دي اكس تساوي ناقص
فاي ات اكس ناقص دلتا اكس تساوي هاي المعادله اي 10. هاي سويناها اي 1 معادله اي 1 ناقص اي 6 ناقص المعادله اي 6 نحصل هاي المعادله اللي هي اي 10. وبالنتيجه راح نلاحظ بعد نبدل القيم فاي ات اكس بلس دي اكس هي فاي ايست ناقص فاي ات اكس ناقص دلتا اكس هي فاي ويست. وباقي القيم نشوف راح تصير عندنا المعادله اي 11 اللي هي دي فاي باي دي اكس ات بوينت تساوي فاي ايست ناقص فاي ويست على 2 دلتا اكس بلس الاوردر مالتها راح يصير هنا دلتا اكس تربيع لسبب انه هاي المعادله ايتين قسمناها ايضا على دلتا اكس وبالنتيجه صارت دلتا اكس تربيع. اذا هاي لما نسوي جريد ريفاينمنت بسرعه راح تصفر لسبب انه دلتا اكس تربيع تقل قيمته بشكل متسارع اكثر مما كانت دلتا اكس. بمعنى انه لما تكون دلتا اكس بوينت واحد من تيجي دلتا اكس تسوي بوينت واحد اس واحد راح يصير الاكيورسي خلينا نقول بوينت 1. لكن من نقول بوينت 1 تربيع راح يصير 1%. فبالنتيجه قيمه الايرور راح تصغر 100 مره. فالاوردر اوف ماجنتيود هنا اكثر وبالنتيجه الاكيورسي اكثر راح نحصل عليها. احنا يهمنا الاكيورسي بالحل. وهذه يسموها سنترال ديفرنس على اعتبار الميل ده نحسبه في منطقه بوينت صايره ما بين نقطتين معروفه اللي هي الايست تمبرتشر بالايست او فاي بالايست مع فاي بالويست. ما عندنا هنا فاي بوينت وبيناتهم المسافه 2 دلتا اكس اللي هي ايضا نفس المسافه ما بين النقطتين ايست وويست. اذا هاي نسموها سنترال ديفرنس والاكيورسي مالته اللي هو السكند اوردر اكيورسي اللي هي اغلق الحل. عندك هنا هوم ورك نفس المعادله اي 12 احسب لي دي فاي باي دي اكس بالويست سايد. اذا كان هذا النوتيشن انت بدك تستخدمه. اذا بنفس الطريقه سوي تايلر سيريز واستخدم هاي المعادلات وبالنتيجه تثبت لي انه دي فاي باي دي اكس بالويست سايد تساوي فاي بوينت ناقص فاي ويست على دلتا اكس. هذا اللي هو استخدم السنترال ديفرنس في معرفه الجريدينت مالت الفاي بالويست سايد مو بالبوينت بالويست سايد. نشوف ايش تطلع لك. اكو سكيم اخر في حساب الاكيورسي اللي هو كويك ديفرنس سكيم. هذا نستخدمه في الشابترات القادمه اللي هو يتعلق بموضوع الفلو فيلد. ناخذ فكره عنه لا بس ناخذ فكره عنه. هنا ايضا اذا كانت الجريد عندك يونيفورم والمسافات بين الكنترول فوليوم او عرض الكنترول فوليوم دلتا اكس مثل ما موضح بالشكل اي 3 عندك داله للفاي بعضها. فالتايلر سيريس اكسبانشن نحسبها لحساب مثلا الفاي بالايست سايد. مثلا الفاي بالايست سايد نقدر نستخدم التايلر سيريس بمعرفه هاي النقاط. فهنا بهذا الكويك سكيم نحتاج مو بس البوينت كبيره والويست والايست الكبيره، نحتاج نقاط ايضا اخرى اللي هي ايست كبيره وويست كبيره على اليسار. فالفاي ايست باستخدام تايلر سيريس هذه بالفيجر اي 3 تساوي فاي ايست صغيرا زائد النصف دلتا اكس دي فاي باي دي اكس بالايست زائد النصف دلتا اكس تربيع مشتقة ثانية بالايست وهكذا زائد الاوردر مالتها دلتا اكس تكعيب. فاي ات بوينت كبيرة راح تساوي فاي بالايست ناقص نصف دلتا اكس مشتقة الاولى بالايست زائد النصف ناقص نصف دلتا اكس تربيع وهكذا زائد ايضا الاوردر اوف دلتا اكس 3. والفاي بالويست تساوي فاي ايست ناقص 3 على 2 دلتا اكس في الجريدينت بالايست زائد نصف ناقص 3 على 2 دلتا اكس تربيع في المشتقة الثانية زائد ايضا الاوردر مالتها 3. هذه نضرب المعادلة اي 13 في 3 على 8 راح تنتج لنا المعادلة اي 16 ونضرب المعادلة اي 14 في 6 على 8 تنتج لنا المعادلة اي 17 ونضرب المعادلة اي 15 في ناقص 8 تنتج المعادلة اي 18. هذه نضرب المعادلات في ارقام مختلفة على مود
نحصل معادلة اي 19 عن طريق نجمع المعادلات اي 16 واي 17 واي 18 راح نحصل على هاي الاطراف اللي هي راح تساوي فاي ايست زائد الاوردر اوف ماجنتيود دلتا اكس تبعيد. لذلك الكويك سكن الاكيورسي مالته الاوردر مالتها ثيرد اوردر، بعد اضبط من السنترال ديفرنس، لكن نستخدمه في المسائل اللي بيها فلو فيلد اللي راح ناخذها في الشابتر الرابع وتباعا. هذه طريقة حساب الفاي ايست باستخدام الكويك سكيل. هوم وورك، طبعا هاي الهوم وورك استخدم التيلر سيريز حتى تحسب الفاي ات ويست اثبت لي تساوي هذا البيان. هذا الكويك سكيل حقيقة راح نحتاجه مو بهالشابتر، راح نحتاجه بالشابترات اللي بيها فلو فيلد، فممكن هذه الهوم وركات بعدين تحلوها. نرجع لموضوعنا اللي هو الآن نتعرف على شلون نحسب السورس تيرم. كتقريب للمسألة نفترض السورس تيرم دالة خطية تتغير ويا الفاي بوينت. فالدالة الخطية اللي هي ميل الدالة في الفاي بوينت زائدا فد كونستنت. إذا كانت الفاي هي تمبرتشر فراح يصير فد رقم في الميل في تمبرتشر زائدا كونستنت معين. هاي هي الدالة الخطية. نعوض المعادلات 2 6 و2 7 و2 8 بالمعادلة الرئيسية 2 4 راح نحصل هاي القيم. معادلات شنو؟ حساب الجاما واستخدام السنترال ديفرنس في حساب الجريدينت مالت الفاي، وايضا معادلة السورس تيرم اللي هي 2 8 كلها خليناها بالمعادلة الرئيسية انتجت لنا هذه المعادلة. نلاحظ هذه المعادلة بيها قيم الديبندنت فاريبل اللي هي الفايات اللي احنا نريد نحسبها. فاي بوينت متكررة 3 مرات، وفاي ايست مرة واحدة، وفاي ويست مرة واحدة. شو نسوي؟ نجمع كل شيء مضروب في فاي بوينت نخليه على اليسار. هوسة الفاي بوينت نخليها يسار ونحط يساوي، والباقي الاشياء نخليها على اليمين. هذه الفاي بوينت هن 3 نجمع معاملاتهم. شنو المضروب بالفاي بوينت نخليه على صفحة بين قوسين. فأول طرف هنا هذا لأنه نيجاتيف نجيبه على اليمين، معادلة 2 9 الفاي بوينت هذه لأنه نيجاتيف اللي مضروب اللي جماعة الإيست نحولها على اليمين راح تصير بوزيتيف. شنو المضروب بها؟ جاما في الأي على دلتا إكس بي اللي هي هاي أول حد بالإيست. هذا الحد الآخر البوينت هذه هم نيجاتيف مال الويست سايد، من نجيبها على اليمين بقيها تصير بوزيتيف، تصير جاما ويست في الاريا على دلتا اكس دبليو بي. والحد الاخير راح يصير نيجاتيف اللي هي اس بي ناقص اس بي. كل فايات البوينت نجيبها على اليمين بمعادله 2 9 حتى نبقي فاي بوينت على اليمين، وباقي الاشياء نبقيها على اليسار اللي هي ايش راح يصير باقي الاشياء التيرمات جاما في الاريا على دلتا اكس ويست بوينت مضروب في فاي ويست زائد نفس الترم بالايست سايد في فاي ايست زائد السورس يو اس يو. هاي معادله 2 10. هذه المعادله 2 10 نقدر نكتبها باسلوب مبسط. هذا القوس الطويل اللي هو معامل الفاي بوينت نسميه اي بوينت، فت كونستنت اي بوينت في فاي بوينت تساوي هذا القوس اللي مضروب في الفاي ويست شبيره نسميه اي ويست في فاي ويست زائدا هذا القوس الثاني اي ايست في فاي ايست زائدا اس يو. هاي المعادله يسموها discretized form of equation 2 10. هذه الثوابت اي بوينت اي ويست واي ايست معطاه للجدول التالي. نلاحظ انه هذا الحد الاول المضروب حد الاول على اليمين معادله 2 10 اللي هي اي ويست قيمته تساوي فاي ويست على دلتا اكس ويست بي، وفاي ايست اللي هو هذا القوس اللي هي جاما ايست اي ايست على دلتا اكس بي اي، والاي بوينت اللي هذا القوس الطويل معامل الفاي بوينت اللي هي هاي القيمه جاما ايست اي ايست على دلتا اكس بي اي زائد جاما ويست اي ويست دلتا اكس ويست بوينت ناقصا اس بي. هذه القيم. هاي الجنرال ديسكريتايزيشن ايكويشن. نلاحظ هذه المعادله كانت بالبدايه ديفرنشال ايكويشن اصبحت
المعادلة 2-11 هي نتيجة الطريقة اللي هي معادلة جبرية عبارة عن ثوابت أرقام مضروبة في temperatures. التمبرتشر تمثل لك البوينت والويست والإيست. اوكي. حتى نحل طبعا هاي المعادلة 2-11 نلاحظ الرموز مالت الفاي هي بوينت وويست وايست. فإذا كان الدومين مقسمة مثلا 5 نقاط، فالبوينت هذه إذا كانت رقمها 3 البوينت الثالثة فيصير أي مال البوينت معامل البوينت 3 راح يصير فاي 3 تساوي أي ويست اللي هو أيضا رقم في فاي الويست مال 3. من هو الويست مال 3؟ يسار 3 2. فراح تصير فدرقم أي بوينت في فاي 3 تساوي أي ويست في فاي 2 زائدا أي ايست في فاي منه 4 زائدا سورس. إذا هذه أرقام وتمبرتشرز تي 3 وتي 2 وتي 1. لو كانت الفاي بوينت رقم 6 مثلا إذا كانت فراح تصير يعني خلينا نقول 6 مثلا 4 فراح تصير رقم آخر في فاي 4 تساوي رقم في فاي 3 زائدا رقم في فاي 5 وهكذا. فإذا هذني الحروف راح تاخذ عدد المعادلات على عدد النقاط اللي عندك. 5 نقاط 5 معادلات 5 مجاهيل. فبالنتيجة راح تصير مجموعة معادلات آنية بها مجموعة مجاهيل بقد المعادلات فتحولها إلى ماتريكس سيستم وتحله. فشنو هي الطرق اللي تحل الماتريكس سيستم؟ احنا اخذناها بصف اول كلية كثيرة، وطالما انتم هنا بالكلاس روم فراح تستخدمون الساينتفك كالكوليتر حتى تحلون الماتريكس ايكويشن واللي هي تكون بطريقة اسرع. لكن مستقبلا تسوون بحوث راح تحتاجون طريقة تبرمجون بها البروجرام على مود هو يكون قادر على حل المعادلات الآنية اللي هي احد الطرق TDMA تراي دايجونال ماتريكس. هذه حقيقة اشتقاق المعادلة. هذا تقدرون تقروه بالمحاضرات مالتكم اللي انا ما راح اجيبه بالامتحان، لا اقول لك اشتق ولا اقول لك استخدم لي TDMA، لكن تاخذ فكرة عنه انه تقراها وتفهمها حتى تقدر مستقبلا من هذا الاشتقاق تطلع بروجرام يحل لك الماتريكس سيستم ويطلع لك المجاهيل يحل المعادلات الآنية. فهاي الطريقة نسوي بها تعويض ونستخدم الفورورد اليمينيشن والباك سبستيتيوشن على مود نطلع المجاهيل اللي نريدها اللي هي تمبرتشر. إذا كان الفاي تساوي تمبرتشر. نجي الآن نحل مجموعة من الأسئلة العفو solved example اللي هي حول موضوع ال one dimension steady state diffusion. إذا كانت عندك الجنرال one dimension steady state conduction equation راح تصير عندك معادلة الكوندكشن مال الحرارة، فراح تصير الجاما هي K والاس هو general source term d by dx k dt by dx زائد السورس تساوي 0. فإذا كان حائط أو جدار بدون مسخن مدفون به سورس راح يجي صفر، واذا كان اكو هيتر بالداخل اكو سورس بالنتيجه الى قيمه اس. ناخذ اكزامبل 2.1 بالشكل التالي. عندك رود من معدن معين اللي هو نسميه هنا رود whose end نهاياته معروفه درجه الحراره. طبعا هذا سورس فري هيت كوندكشن، وهذا الرود من الجدار مالته كله معزول على انه ما يصير انتقال حراره نحو المحيط الخارجي. نهاياته A و B معروفه درجه الحراره، تي اي تساوي 100 والتي بي تساوي 600، وطول نص متر وكروس سكشن اريا ثابت اللي هو A. المطلوب كتابه السيستم مال لينير ديفرنشال الجبريك ايكويشن، لينير الجبريك ايكويشن تكتبوها بشكل ماتريكس اسمبلي وتحسبون توزيع درجات الحراره along the road AB باستخدام طريقه الفاينايت فوليوم ميثود بمعرفه الثيرمال كوندكتيفيتي تساوي 1000 واط بير متر كلفن، والاريا 10 في 10 أس 3 متر مربع.
السوليوشن. بداية السوليوشن نقسم الدومين إلى عدة نقاط، ولتكن نقاط بسيط عددها 5 دومين L. فدلتا اكس نحسبها اللي هي مسافات ما بين النقاط تساوي L على عدد النودات، عدد الكنترول فوليومز اللي هي 0.5 على 5 وتساوي 0.1. إذا دلتا اكس تساوي 0.1 مثل ما بوضح بالشكل 2/4. نجي نسوي ديسكريتايزيشن للمعادلة التفاضلية للنقاط الانترنال اللي هي من الانترنال نود اللي صايرة في وسط الدومين بعيدة عن الأطراف، اللي هي النقطة 2 و3 و4. هذني نسويهن ديسكريتايزيشن كالتالي. فالمعادلة 2/10 اللي هي بلا صوص نطبقها هنا، فبالنتيجة راح يصير عندك هاي قبل شوية سويناها ديسكريتايزيشن، فراح نبدل الجاما بالكي والفاي بالتمبرتشر، فبالنتيجة كي ايست اريا ايست على دلتا اكس بي اي زائد كي ويست دلتا اكس على دلتا اكس ويست بوينت في اريا ويست. هذا كله القوس مضروب في تمبرتشر ات بوينت تساوي الحد اليمين مال معادلة 2/14 كي ويست في اريا ويست على دلتا اكس ويست بوينت في تي ويست زائد كي ايست في اريا ايست مثل ما تلاحظون دلتا اكس بي اي في اريا ايست في تمبرتشر ايست. هذه المعادلة 2/14. فإذا كانت الاريا مثل ما أعطى بالسؤال متساوية نفرضها A، والكوندكتيفيتي كونستانت يعطى بالسؤال اللي هو نفرضها K، ودلتا اكس متساوية اللي هي دلتا اكس. نقدر نكتب discretization of equation 2/14 A point temperature point تساوي A west T west زائدا A east T east زائدا SU اللي بحالتنا هذه بالانترنال نود قيمته 0، فما راح تتغير المعادلة 2/15 إذا بدناها 0. صح ولا لا؟ بس خلينا نقول اللي غاية بيها هسه راح نعرف بعد شوية. زائدا SU هذا الجدول يمثل لك قيمة الثوابت A west KA على دلتا اكس وال A east همين KA على دلتا اكس وال A point اللي هي A west زائدا A east ناقص ال SP. نلاحظ ال A west هذه ال A west هي نفسها بالمعادلة 2/14 نفسها أول حد أو ثاني حد على اليمين اللي هي KA على دلتا اكس، وال A east اللي هو معامل T east باليمين هو نفس أول حد على اليسار بالمعادلة 2/14. إذا ممكن نكتب هذا A east والطرف الثاني A west. فهنا A west KA على دلتا اكس و A east KA على دلتا اكس وال A point A west زائد A east ناقص SP اللي هو أيضا نعتبره 0 لكن نضفته اللي غاية بيه. لكن هو بالمسألة A point تساوي A west زائد A east، فمو مشكلة إذا طرحت منه 0 ما راح تتغير. يعني هاي اللي باللون الأحمر على مود أشبهها بالحل اللي بعد شوية راح يجي. نود 1 التعامل وياها شوية يختلف بسبب كونها الفاي أو التمبرتشر بالنقطة A معروفة، فالديسكريتايزيشن مالها راح يختلف على الانترنال نود كالتالي. نسوي انتجريشن للايكويشن 2/13 اللي هي الديفرنشال ايكويشن اللي تحكم المسألة، ونضربها في الكنترول في الدي في، فبالنتيجة راح تصير كي اي تي اي ناقص تي بوينت على دلتا اكس ناقص كي اي تي بوينت ناقص تي اي. الان اصبحت مو تي ويست لانه يسار النقطة 1 هي بوينت اي الحالة على دلتا اكس على 2. المسافة ما بين البوينت 1 والجدار بالنقطة اي نصف دلتا اكس، على اعتبار انه احنا من جينا خلينا الكنترول فوليوم. اذا لاحظوا المسألة هنا رتبناها بشكل مثل بريكس او مثل طابوق، بحيث النقطة 1 تكون الانترفيس مالتها الويست مطبوق على الجدار A، فبالنتيجة المسافة بين 1 والجدار A هي نصف دلتا اكس. وكذلك النقطة الأخيرة 5 يكون الانترفيس ايست مالتها مطبوق على الجدار B، راح تكون المسافة بين ال5 والجدار B نصف دلتا اكس. فإذا هنا راح يصير عندك تي بي معادلة 2/16 تي بي ناقص تي اي على نصف دلتا اكس تساوي 0. أيضا هاي المعادلة
معاملات التي بوينت اجمعها واحدة على اليسار وباقي الاشياء على اليمين. ولاحظ هنا أنا ما عندي تي ويست، اكتب 0 في تي ويست اللي هو الحد اليمين مال 217. ونكمل باقي الترمات. وهنا عندي السورس ترم اللي هو اس، معدل الاس في دلتا في المعادله الاولى قلنا نعتبره لينير اكويشن اوف تمبرتشر، فبالنتيجه يساوي اس يو زائد اس في تي بي. فاذا هنا المعادله 217 الاس يو من هو؟ راح يكون هو الحد 2 كي اي في على دلتا اكس في تي اي، والاس بي راح يكون ناقص 2 كي على دلتا اكس في الاريا. اجي اكتب هاي المعادله بشكل الديسكريتايزيشن فورم من الجنرال، فراح يصير اي بي تي بي تساوي اي ويست تي ويست زائد اي ايست تي زائد اس يو، هاي الجنرال فورم معادله 218. وقيمه الثوابت استنتجها من معادله 217 كالتالي: الاي ويست هنا طالما 0 تي ويست راح يصير قيمتها 0، وايضا على اليسار ما عندي شيء تابع للبوينت ويست، فاي ويست 0. اي ايست قيمتها كي على دلتا اكس. اي بوينت نفس هذا اللي هي اي ويست زائد اي ايست ناقص الاس بي. الاس يو والاس بي اللي هي الاس يو هاي القيمه 2 كي اي على دلتا اكس في تمبرتشر اي، هذه لا بها ايست ولا بها تمبرتشر ويست وشكلها غريب وكونستنت، وبالنتيجه هي الاس يو اللي قلنا من اول كونستنت. والاس بي اللي هو اخر حد اللي هو ناقص 2 كي اللي هو اجى من هاي القيمه في هاي. لو تفسخها عده معادله 216 لو تفتح الاقواس مالتها راح تشوف هذا الحد 2 كي اي، هذا ال 2 كان اساسا نصف دلتا اكس بس حطيت لي فوق فتقدر تستنتجها. فاس بي ناقص 2 كي اي على دلتا اكس والاس يو 2 كي اي على دلتا اكس في تي اي. هذه المن ديسكريتايزيشن فورم للباوند كونديشن رقم 1. نفس الشيء نكرر الحل للنود 5 اخر واحده على اليمين، وانتجرال الديفرنشال ايكويشن 2 13 ونسوي لها الاون كنترول فوليوم مال نود 5 راح تعطينا المعادله 219. الان عندك الايست بوينت اللي هي كي اي في تي بي، ما عندك تي ايست، عندك تي بي الجدار ات بي ناقص تي بوينت على نصف دلتا اكس ناقص كي اي الويست مال نقطه 5 اللي هي كي اي تي بوينت ناقص تي ويست على دلتا اكس العاديه تساوي 0. ايضا هذه نفتح الاقواس ونبسطها وبالنتيجه مجموعه التي بوينت المعاملات مالتها هذه تساوي كي اي على دلتا اكس في تي ويست. ما عندنا ايست هنا فراح يصير 0 تي ايست زائدا هذا الحد غريب اللي هو 2 كي اي على دلتا اكس في تي بي. هذا اعتبره سورس تيرم اس يو، وبالنتيجه هاي المعادله العامه 221 ديسكريتايزيشن فورم جنرال مالتي بوينت او كنترول فوليوم 5، والثوابت مالتها اي ويست قيمته كي على دلتا اكس، اي ايست هنا ما عندنا ايست 0، والاي بوينت هو نفس المعادله، والاس بي وهاي قيمتها ناقص 2 كي على دلتا اكس، والاس يو 2 كي اي على دلتا اكس في تي بي اللي هو باوند اوريجين مناطق بي. هذني ثلاث جداول اجمعهم اسوي لنا اسمبلي، والنتيجه يظهر هذا الاسمبلي تيبل اللي هو يوضح لك ثوابت في كل زون النود 1 والانترنال نود 5. نلاحظ هنا هذني الاس بي انا ضفتها بالانترنال نود على مود تشابه مع الاي بوينت، على مود بالبرمجه تكون بسيطه عليها. هذه القيم رموز، الان لحد هسه ماكو ارقام، رموز. الاي ويست والاي ايست والاي بوينت هذني رموز، اقدر هذني القيم كي اي الكي والاريا والدلتا اس كلها اني ارقام موجوده عندي، فاعوض الارقام مكان هاي الرموز راح تصير عندي ارقام. فنود 1 اسوي من هذه اعوضها بالمعادله العامه مال نود 1 احصل معادله مال نود 1، فيعني يصير اي ويست وجدت قيمته مال اي ويست 0 في يعني الاي بوينت في تي 1 تساوي اي ويست تي الاي. هاي اسوي معادله مال
نود 1 هذه الجنرال فورم، هذه اي بوينت تي بوينت زائد اي، اعوض القيم مالتها الارقام من الجدول ذاك مال اسمبلي، احسب الاي بوينت مالتها ايش قد، اي ويست اي ايست واس يو، اعوضها بالارقام، والتي بي من هي، بي من هي 1، الويست مالتها ماكو، الايست مالتها 2، وهكذا. اكون معادله مال نود 1 ومعادله مال نود 5 ومعادلات مال انترنال نود اللي هي 2 3 4، فتصير عندي من هالجدول 5 معادلات. فذني 5 معادلات وبيها 5 مجاهيل تي 1 تي 2، هذه احولها الى ماتريكس سيستم يكتب بالشكل التالي اللي هي معادله 2 23. هذا الماتريكس سيستم نلاحظ بالحد اليسار الماتريكس المربع هذا بثلاث اقطار، القطر الرئيسي ارقامه 300 200 200 200 300، هذا المين دايجونال، واكو الابر دايجونال واللور اللي هي ميات بالنيجاتيف فوق وجوا. طالما بيه 3 دايجونالات يسموه تراي دايجونال ماتريكس، لذلك ذيك الطريقه تحل بسهوله هذا السيستم مال الماتريكس اللي تراي دايجونال ماتريكس. هذا الماتريكس بمجاهيل 5، السورس نخليه على اليمين اللي هي 200 تي اي 200 تي بي، والباقي السورس مالت الانترنال لود زيروز. نحله بطريقه الماتلاب وبالكالكوليتر مالتنا، وان شاء الله تطلع نفس النتائج اللي هي كالتالي، اللي هي معادله 224 تي 1 140 تي 2 220 وهكذا الى تي 5 460. نجي نرسم النتائج. النقاط المربعه هي النتائج العدديه هذني بالمعادله 224. ال100 هذه بالفيجر 2 5 اكس تساوي 0 تمبرتشر تساوي 100، هاي باوندري كونديشن، هذا مو حل عددي، هذا باوندري كونديشن. و اكس تساوي 0.5 اقصى اليمين، التمبرتشر تساوي 500، ايضا هذه باعتبار السؤال باوندري كونديشن. لكن النقاط اللي بالداخل المربعه هي حل عددي اللي هي عددهن 1 2 3 4 5. اذا 5 نقاط داخليه مع نقطتين بالخارج معطى السؤال، فاصبح مجموع النقاط المربعه هي 7، لكن الحل العددي هو اساسا النقاط الداخليه 5. اذا ردنا نعرف درجه الحراره عند النقطه 0.025 نصف المسافه ما بين 0 و 0.05، شو نسوي؟ هسه قسم يقول لك اجمع ال 100 زائد ال 140 واقسمها على 2. الافضل الجريد مالتك بدل ما تسويها 5 نقاط سويها 10، وانت عندك مسوي برنامج بروجرام، نفذ البرنامج راح تطلع لك النود هنا 10 نودات، والنود اللي هنا هي بالاكس اللي انت تريده. فبالنتيجه الحل العددي يعطيك قيم التمبريتشرز فقط بالنقاط هذين المربعات، ما يعطيك التمبريتشرز بالنقاط ان بتوين اللي هي بالفراغ. اذا تريد تطلعها سوي جريد ريفاينمنت، مو تجي تسوي الطريقه اللي هي اكاديميه مو صحيحه تاخذ المعدل، ميبي انه انت فرضياتك بالسورسر هي مو لينير، فلذلك المعدل ما راح يفيد. واضح؟ فاذا الطريقه العدديه تعطيك حل ابروكسيميت بالنقاط فقط على الاكسات. هنا نلاحظ بالشكل 2 5 اذا تلاحظون نقاط المفروض الحل مالتنا بس مربعات، ماكو خط يوصل بيناتهم. هذا الخط اللي يوصل بيناتهم هو الاكزاكت سوليوشن اللي هو موجوده معادلته اللي هي تي اكزاكت تساوي 800 اكس زائد 100. لاحظتوا هذا الاكزاكت سوليوشن؟ هذا الاكزاكت سوليوشن احنا هسه الماده مالتنا الكورس مالتنا نيوميريكال اللي هي سي اف دي، لكن عاده احنا النيوميريكال منو قال احنا الحل مالتنا صح؟ هذه حاله بسيطه، لكن اكو حالات معقده ما نعرف هل هو حل صحيح ولا لا. فشو نسوي؟ اذا كانت الديفرنشال ايكويشن مع الباوندري كونديشن مالتها اللي هي تمبرتشر اي و بي 100 ب 500، اذا تنحل بالرياضيات نحلها بالرياضيات ونطلع الحل الكيس مالتنا هذه اللي هي 800 اكس زائد 100، نجي نرسمها نعوض الاكسات من 0 الى 0.5 تطلع لنا هذا الخط المستقيم. نجي نسوي فاليديشن، كلمه فاليديشن اللي هي تقييم الحل مالتنا العددي، نطبقه ويا الحل الاكزاكت ونشوف الايرور مالتنا ايش قد بالنقاط.
نحسب الايرور تمبرتشر العددي ناقصا تمبرتشر، يعني دلتا تمبرتشر مالت الحل هي ناخذ القيمه المطلقه على مود نخلص من الماينس، نقسمها على الحل الاصلي اللي هو الاكزاكت سوليوشن ونضربه في 100% يطلع لك نسبه الخطا بالنقاط اللي انت تحسب بها. فاذا كان الخطا نوعا ما مقبول نسوي جريد ريفاينمنت، نغير بالنتائج، يجوز الحل مالتنا غلط وهكذا. لكن اذا كانت المساله مالتنا معقده الى درجه كاغلب الاحيان ما تنحل بالرياضيات، فشي يسوي الناس تسوي؟ تجي تسوي جهاز ويحطون اجهزه قياس وياخذون الميجرمنت ويستخدمون اذا كان له حاجه يستخدم معادلات امبيريكال مال بحوث اخرى ويطلع نتائج ويقول هاي النتائج اكسبيرمنتال، يحط لها نقاط ويجي يسوي سيميليشن لنفس المساله ويحلها بطريقه الفاينايت فوليوم بالسي اف دي، سواء بطريقتنا هاي نبرمج بيدنا او نستخدم الفلوينت سي اف اكس فلوينت او الانسز فلوينت ونطلع نتائج، ونجي النتائج نخليها على نفس الكيرف ونشوف متقاربه لو متباعده. هنا نسوي فاليديشن مع الاكسبيرمنتال تيست داتا، النتائج مال الاكسبيرمنتال. فاذا المساله مالتنا اذا انحلت بالرياضيات بعد احسن، ما انحلت بالرياضيات نحلها نسوي لها جهاز ونيجي نقيس الميجرمنت ونطلع النتائج اللي نريدها. مثلا النتائج هي تمبرتشر توزيع درجه الحراره، نجيب جهاز ثرموكابل ابو 20 خط ونربطه على المساله مالتنا ونقيس النتائج الحقيقيه اللي يعطيها، وبالبروجرام مالتنا نحسبها ايش قد ينطي الارقام، هي نفس الارقام نسوي فاليديشن. هاي اللي هو فنلاحظ هنا سوينا الفاليديشن وطلعت نسبه الخطا تقريبا مقبوله. الاكزامبل 2 عندك نفس الجدار تقريبا، الثخن مالته او الثكنس مالته سنتيمين، الكي مالته ثابته 0.5 واط بير متر كلفن، يحتوي على يونيفورم هيت جنريشن قيمتها كيو تساوي 1000 كيلو واط بير متر مكعب. الفيسز اي وبي بدرجات حراره معطاه اللي هي باوندري كونديشن اللي هي 100 و200. اذا تمبرتشر اي 200 العفو 100 وتمبرتشر بي 200 مئوي. اهمل الجريدينت مالت التمبرتشر باتجاه الواي والزد، معناه ده يقول لك فقط عندك تمبرتشر جريدينت باتجاه الاكس، وكانه ده يقول لك بشكل غير مباشر ان المساله هي 1 دايمنشن ونعطيك ال 1 دايمنشن ستيدي ستيت هيت كوندكشن جوفرنينج ايكويشن لهاي المساله دي باي دي اكس كي في الدي تي باي دي اكس زائدا الكيو اللي هو الهيت جنريشن هيت سورس تساوي 0. المطلوب كتابة السيستم اوف لينير الجبريك ايكويشن وبعدها تحولها الى سيستم مال ماتريكس سيستم وتحلها على مود تطلع تمبرتشر ديستريبيوشن باستخدام طريقة فاينايت فوليوم ميثود. نفس الطريقة بالسؤال الاول ايضا بالبداية الجريد مالتنا نقسمها عدة كنترول فوليومز ونخليها بالشكل مشابه ل 2.7، وهنا نشوف ال 2.7 الارقام مالت الكنترول فوليومز باديه من اليسار 1 باتجاه اليمين 2 3 وهكذا. ماكو مشكله اذا انت غيرت الترقيم وبديته من اليمين، يعني من اليمين 1 2 3 باتجاه اليسار ماكو مشكله. المهم بالنتائج بالاخير انه النتائج تكون مثل ما انت رقمت، يعني النود 1 اللي راح يصير طرف اليمين مو اليسار وهكذا. فاذا اتجاه الترقيم يفضل مثل ما احنا كاتبين على مود تاخذ في الترقيم ستاندر بالنسبه لك. هنا قسمناها ايضا 5 نودز 5 كنترول فوليومز وال L.02 تقسيم 5 نودز تساوي 0.4 يعني 4 بالالف من المتر 4 مليم بين كل وحده وحده. ايضا نسوي ديسكريتايزيشن للانترنال فوليومز كنترول فوليومز اللي هي 2 و3 و4، نفس الديفرنشال ايكويشن نسوي لها انتجرال من الويست للايست ونضربها في الدي فوليوم مالت الاليمنت، وبالنتيجه راح تتوسط المعادله وراح تصبح بالشكل 2 29.
نبدل الاي ويست والاي ايست وهذه كلها بالرمز اي، والكيات ايضا ثابته كي، والدلتا اكس هي ثابته. فالمعادله 29 راح نكتبها باسلوب الديسكريتايزيشن فورم الجنرال اللي هي معادله 32 اي بي تي بي تساوي اي ويست تي ويست زائدا باقي الترمات المعروفه. فمثل ما تلاحظون اقدر استنتج قيم الثوابت اي ويست واي ايست واي بوينت واس بي واس يو من الجدول. هنا نلاحظ بسبب وجود السورس تيرم بالديفرنشال ايكويشن ظهرت عندي اس يو بالجدول للانترنال نود. هذا الشيء ما كان موجود كانت قيمة الاس يو صفر بالنسبة للمثال الأول. هنا ضفنا له تيرم بالديفرنشال ايكويشن فأظهر الاس يو. الاس يو معناها اكو هيت سورس لكل نقاط الدومين بضمنها 1 و5 الأطراف. لمن سورس تيرم مكتوب بالديفرنشال ايكويشن معناها كل الدومين هذه تشتغل اس يو. واضح؟ نشوف النود الاولى باوندري كونديشن مالتها تمبرتشر معروفه تي اي على اليسار. ايضا نكتب الديفرنشال ايكويشن مالتها نسوي لها انتجرال اراوند كنترول فوليوم، ونشوف هنا راح تظهر عندي الطرف الثاني على اليسار المعادله 32 كي ويست في الاريا تي بوينت ناقص تي اي. هنا ما عندنا تي ويست، عندنا تي معروفه باوندري كونديشن، والمسافه بين البوينت والاي هي نصف دلتا اكس اخليها، وبالنتيجه راح تظهر عندي المعادله 33 بالشكل التالي، والثوابت مالتها اي ويست صفر لانه هاي صايره ما بها ويست، واي ايست مالتها كي على دلتا اكس، والاي بوينت نفسه، وراح يظهر عندي اس بي واس يو. نلاحظ الاس يو بي كيو اي دلتا اكس يشبه الاس يو مالت الانترنال نود مضاف الى 2 كي اي على دلتا اكس في تي اي. هذا تاثير الهيت اللي جاي بسبب الباوندري كونديشن. واضح؟ نقدر نتاكد من هذا الجدول بفتح حدود المعادله 32 وراح نستنتج هذه القيم. نود 5 اكرر العمليه. هنا نود 5 صار اقصى اليمين، فعندك الحد الاول على اليسار كي ايست في اريا في تي بي، ما عندي تي ايست، تي بي ناقص تي بوينت على نصف دلتا اكس المسافه بين الجدار بي والبوينت الخامسه. وبالنتيجه راح استنتج الجدول التالي. اي ويست بالنسبه للنود 5 كي اي على دلتا اكس، اي ايست ما عندنا فيصير صفر، اي بوينت نفس القيمه، والاس يو نفس السورس مال الانترنال نود مضاف الى تاثير درجه الحراره بالجدار بي اللي هو زائدا 2 كي اي على دلتا اكس في الدي بي، والاس بي هو ناقص 2 كي اي على دلتا اكس. هذني الثلاث جداول اجمعها على مود احصل التيبل اسمبلي وبكل القيم الثوابت اللي من عندها اعوض بها ارقام واكون السيستم اوف ايكويشن اللي 5 نقاط 5 كنترول فوليوم اللي هو موضح بالمعادله 237 5 معادلات 5 مجاهيل اكتبها بشكل ماتريكس مثل ما موضح بال 238. ونلاحظ الماتريكس الطرف اليمين مالته بالمثال الاول كان النقاط الوسطانيه صفار الاس يو، لكن هنا صارت اس يو موجوده بسبب الاس يو اوريدي موجود بالديفرنشال ايكويشن الاساسيه. فايضا هذا ايضا ترايداجونال ماتريكس اللي بيه 3 اقطار على اليسار بالماتريكس المربع. احله باستخدام الماتلاب والساينتفك كالكوليتر، تطلع النتائج عندي مثل ما موضح بالفيجر اللي هي النقاط المربعه نتائج العدديه، والخط الكيرف المائل اللي هو الاكزاكت سوليوشن من حل المساله المعطاه بالسؤال. احنا بالمساله اذا نعطيكم سؤال ما نطلب من عندكم اكزاكت سوليوشن على اعتبار مو موضوع مادتنا لهاي السنه هذا الكورس، لكن بالمستقبل تقدر انت تحل المعادله عندك اذا كانت الحل رياضيا وتسوي فاليديشن للحل العددي. هنا نسبه الخطا احسبها بين الحل العددي والاكزاكت سوليوشن وهاي المعادله المعطاه واطلع نسب مئويه ل5 نودات. نلاحظ النسبه المئويه نوعا ما مقبوله بالنود الاول اكثر شيء
2.73. الاكزامبل الثالث مسألة أخرى. عندك بن أو رود دائري المقطع ناتئ من جدار بدرجة حرارة معروفة، جدار حرارته 100 مئوي، وثابت المقطع هذا البن ومعرض إلى الجو، يعني حالته تتمثل مثل حالة الفن، تبريد الجدار بفنز. درجة حرارة الجو المحيط 20 مئوي، وأكو convection ما بين البن الساخن مع الجدار مع الهواء العفو. ال1 dimensional general heat conduction equation معطاه بالمعادلة 42 اللي هي d by dx k dt by dx ناقصا هذا الترم الغريب اللي هي ناقص hp بين قوسين t ناقص t انفينيتي تساوي صفر. هاي الترم الأخير يمثل لك السورس ترم، لكن قيمته نيجاتيف لسبب انه هو دا يسرب حرارة الى الجو الخارجي او الى الوسيط الانفايرمنت. فاذا كان موجب معناه الهيت اتجاهها نحو الدومين، واذا كان نيجاتيف اتجاه الفلكس خارج من الدومين. هنا الاتش اللي هي convection heat transfer coefficient، البن اللي هي محيط الفن، والكوندكتيفيتي ثيرمال كوندكتيفيتي هي الكي. مطلوب انك تسوي system of algebraic equation وتحولها الى ماتريكس فورم وتطلع التمبريتشر ديستريبيوشن بالحل العددي بطريقه الفاينايت فوليوم، وتقارن الحل مع الحل الاكزاكت المعطى بالمعادله 241. وعلى فكره هنا الباوندري كونديشن تي بالجدار بالروت اللي هو تي بي تساوي 100 مئوي، وتي عند الطرف اليمين ما معروف التي، لكن عندك معزول حراريا. هذا نوع اخر من الباوندري كونديشن. احنا عندنا اثنين باوندري كونديشن، تمبريتشر وهيت فلكس. هنا الهيت فلكس باليمين طرف اليمين تساوي صفر لانه معزول. من اقول كلمه معزول يعني دي تي باي دي اكس تساوي صفر. ام سكوير اللي هي معطاه اتش بي على كي اي وتساوي قيمتها 25، وطول الفن 1 والاكس اتجاهها along the fin باتجاه اليمين. اول حل نجي نقسم الدومين الى 5 كنترول فوليوم، فدلتا اكس نحسبها تطلع 0.2 متر مثل ما موضح بالشكل 2/10. نلاحظ انه الجدار تي اي تساوي 100 نحو اليسار، واول نود يم رقم 1 ونود 2 و3 الى اخر نود رقم 5، ويمها المربع هذا الصغير يمثل لك العزل الحراري اللي هو الكيو تساوي صفر، او الفلكس اللي هو دي تي باي دي اكس تساوي صفر، والمسافه بين 5 والعزل اللي هو نصف دلتا اكس. نجي نسوي ديسكريتايزيشن للجوفرنينج ايكويشن ونطبقها على الانترنال نود 2 3 4، وتحتوي على هاي سينك. ما نسميه سورس بالحاله، راح نسميه سيرك لانه نيجاتيف سينك تيرم. فالمعادله حتصير بالشكل التالي: دي باي دي اكس هاي المعطاه دي تي باي دي اكس ناقصا ام سكوير تي ماينس تي انفينيتي تساوي صفر. اسوي لها انتجرال along the control volume واضربها في الدي في، والدي في هي اي في دي اكس، وبالنتيجه ارتب المعادله تصبح كما معطاه بالمعادله 2/44. من هذه ارتبها بشكل معاملات التي بوينت على اليسار. فايش راح يصير عندك؟ 1 على دلتا اكس زائدا 1 على دلتا اكس زائدا ام سكوير دلتا اكس، هذني كلها مضروبه بالتي، فراح تصير 3 حدود بالتي بي. شو يبقى باليمين؟ ايضا 3 حدود، اخر حد على اليمين راح يصير معامل التي انفينيتي، صح لو لا؟ بالنتيجه من هالجدول راح استنتج المعادله العامه مال ديسكريتايزيشن للانترنال كنترول فوليومز اللي هي اي بي تي بي تساوي اي ويست تي ويست زائد اي ايست تي ايست زائد اس يو. من له اي ويست والاي ايست متشابهه اي 1 على دلتا اكس، والاي بوينت اللي هي اي ويست زائد اي ايست ناقصا اس بي، وقيمه الاس يو اللي هو اخر حد على اليمين اللي هو الطرف الغريب اللي هو ام سكوير في دلتا اكس في تي انفينيتي. هذا الثابت مال الاس يو. الاس بي اللي هو الحد الثالث اللي هو مجموعه
القوس مال التي بوينت. تي بوينت عندك هنا زائدا ام سكوير دلتا اكس، صح ولا لا؟ هذه الزائد هي اساسها ناقص الناقص، فمن جيت قلت الاي بوينت تساوي اي ويست بالجدول زائدا اي ايست ناقص اس بي، فراح يصير عندي فوق بالقوس راح يصير ناقص ام سكوير دلتا اكس، فالاس بي راح يصير نيجاتيف اللي هو ناقص ام سكوير دلتا اكس. اولويز الاس بي لازم يطلع نيجاتيف على مود يصير عندك ستيبل سوليوشن مثل ما نشوف بالامثله الجايه. واضح؟ فبالنتيجه هذه الثوابت بالنسبه للكنترول فوليوم الاول. نود واحد اسوي ديسكريتايزيشن على الكنترول فوليوم الاول، وبالنتيجه بسبب كونه صار جدار الجدار A والمسافه بين بوينت 1 والجدار نص دلتا اكس، فمن اجي اطبق راح يصير عندي الحد الثاني على اليسار اللي هي تي بوينت ناقص تي بي على نصف دلتا اكس، وباقي اطراف المعادله نفسها، وبالنتيجه استنتج الثوابت اسويها اشتغلها مثل ما سويت بالانترنال نود، فراح تطلع لي الاي ويست 0 اللي كونه على اليسار ما بي ويست، والاي ايست 1 على دلتا اكس، اي بوينت نفسها، واس يو نفس السورس مال الانترنال نود مضاف الى 2 على دلتا اكس في تي بي، والاس بي اللي هي ناقص ام سكوير دلتا اكس ناقص 2 على دلتا اكس. هذه مجرد انه شوي اصفن لها وارتب المعادله راح تستنتج نفس الطريقه، هاي لازم تتدربون عليها مهمه. نفس الشيء اطبقه على النود الخامسه اقصى اليمين، هنا شويه انتبه، هنا الباوندري كونديشن الفلكس تساوي 0 ات ايست، فانت عندك معادله 248 0 اللي هو الفلكس بالايست ناقص الفلكس بالويست، فلكس بالايست بالباوندري كونديشن 0 ناقص الفلكس بالويست اللي هو تي بوينت ناقص دي دبليو كبيره على دلتا اكس. هاي التقليديه مالتنا الحل التقليدي، ناقصا باقي الاشياء تساوي 0. هاي معادله 248 ارتبها وبالنتيجه استنتج الثوابت واخليها بجدول. اي ويست عندك 1 على دلتا اكس، اي ايست ماكو 0، واي بوينت نفسها، واس يو تساوي نفسها مال السورس مال انترنال نود ام سكوير دلتا اكس تي انفينيتي، والاس بي ناقص ام سكوير دلتا اكس. هذني الثلاث جداول ارتبها اجمعها فيظهر عندي الجدول العام اعوض به الارقام المعطاه بالسؤال، واطبقه على كل النودات كنترول فوليومز، اكون 5 معادلات انيه، هاي تمرين لكم تكتبون المعادلات الانيه، واحولها الى ماتريكس سيستم مثل ما موضح بالجدول 2 او بالمعادله 2 49. ايضا هو تراي دايجونال ماتريكس، احله بالماتلاب وبالكالكوليتر ان شاء الله نفس الارقام تطلع هاي درجات الحراره. لاحظ نسبه الخطا رغم انه مستخدمين 5 نودات فنسبه الخطا اكثر شيء 6%، 6.27%، واذا استخدمنا 10 نودات راح نحسن نسبه الخطا نقللها الى 2.08% مثل ما موضح بالشكل بالجدول 2 و3. الشكل 2 قاعد يوضح لك الحل في حالة استخدام 10 نودات أو 5 نودات، وده يتطابق تقريبا مع الكيرف اللي هو يمثل لك الحل الإكزاكت سوليوشن.